تعالى وبركاته الاخوان. اليوم جينا باش غادي نوريك كيفاش دير تمونطي الفيديو ديالك في الفيلمورا، ابليكاسيون سميتها فيلمورا. وهاد فيلمورا يمكن تمونطي في بيسي وتمونطي في التليفون، غير هي في التليفون ما كتخليكش تحكم فيها بواحد الدرجه كبيره بحال البيسي. البيسي لا كتدخل في الديتاي بزاف، ممكن تقطع، ممكن تاجوتي، ممكن بزاف الحوايج وبطريقه سهله. هادو هما جوج ديال فاش كتبرك على لابليكاسيون فيلمورا. اول باج كطلع لك هي هاد المود سامبل، كتعطيك هي قول نفس الفيرسيون اللي عندك في التليفون. هاد المود افونسي هي المود اللي كنهضروا عليها ديال البيسي، كتكليكي عليها كطلع لك هاد لاباج هادي. هاد لاباج هادي فيها بزاف ديال الاختيارات، منهم هنايا الميديا، ميوزيك، تكست، ترانزاكسيون، فلتر. المهم هادو كاملين تقدر تستعملهم، تقدر تستعمل منهم غير شي وحدين. هاد الميديا كتخليك كيفاش تمونطي تامبورتي داك الفيديو اللي تيليشارجيتي نتايا، ولا اللي درتي واحد اللايف، ولا درتي واحد الفيديو بغيتي تمونطيه هنايا، كدير امبورتي، كتمشي كتقلب على الفيديو ديالك اللي بغيتي هنايا تامبورتي، كتامبورتي كيطلع عندك هنايا. من بعد كتمشي للموسيقى اللي غادي تختار كتستعمل. هاد الموسيقات هادو هما اللي كيقبل اليوتيوب، لحقاش ولا ديال انه ما كيقبلش اي موسيقى اللي عندهم حقوق النشر. هاد الموسيقات قبل ما تخدموا خصك ضروري كونيكسيون، يعني كتبت دوبل كليك كتيليشارجا. باش كتيليشارجا كتدخلهم كتجرب موسيقى بموسيقى. انت شوف الموسيقى اللي غتحتاج نتايا. الموسيقى شحال في هذا الوقت؟ تقريبا 4 دقائق. كاين بزاف هادو كلهم ممكن تيليشارجيهم. الموسيقى اللي كتختار كتلقى في وسط منها واحد البلوس كتبرك عليها، هذيك البلوس كتطلع لك الموسيقى عندك. دابا عندك الموسيقى خاصك كيفاش دير بريزونطاسيون. هذه تكست اكريدي كتعطيك هنايا هاد لي شوا، هادو الاختيارات. هاد الاختيارات كتعزل عاوتاني بنفس الطريقه، دوبل كليك كيتيليشارجا، ومن بعد كتجربو. ها هو كيوريك الدخله كيفاش دايره وهذا، وكتشوف انت اللي غتستعمل اللي غيجيك مع الذوق ديالك واللي يعجبك في النظره وفي الدخله كيفاش داير. ها هو هذا كاين بزاف. المهم فاش كتختار واحد مثلا اختارين هذا، كدير حتى هو بلوس كيطلع هنايا. كيمكن لك تكبرو ويمكن لك تصغرو. هانت كتكليكي عليه، يمكن لك توسع هكا، كياخد وقت طويل ولا وقت قصير. هو هذا ماشي مع الموسيقى. هو لا طولتيه كيولي ياخد وقت طويل، ولا خدا وقت طويل يعني يقدر يجي يشعر الناس بالملل فاش يكونوا كيتفرجوا. يعني الاحسن يكون فيه وقت صغير. اهو باش كيطلع سور بلاص. ما بقى لنا كيفاش نموديفيو فيه الكتابه. نديرو كتابه اللي بغينا حنايا، نديرو كتابه اللي بغينا. كتفرك عليه دوبل كليك كيطلع لك هاد الكارو هذا. كتكليكي هنايا في الوسط، كتمسح الكتابه وكدير البريزونطاسيون اللي بغيتي نتايا. مثلا غادي دير انستالاسيون ديال الويفي ولا اللي كان. هنايا انستال ويفي، دير انستالي الويفي. من بعد كتكبرها بحال هكا، كتحكم حتى في ديك الزواقه اللي كتكون تحت منها، حتى هي ممكن تكبرها ممكن تصغرها. ها هي كترجع عاوتاني الكتابه حتى هي بنفس الطريقه، وممكن تبدل اللون ديال الكتابه ديالك اللي كتبتي. انت كتمشي تبدل اللون من هنايا، بغيتي دير حمار، بغيتي دير صفار، خضار، اي لون بغيتي. وحتى ديك الزواقه موديفي دافونس حتى هي ممكن تموديفي فيها. انا ما غنموديفيش فيها باش ما نطولوش بزاف. هاي انستالي الويفي. دابا صوبنا بريزونطاسيون ياك. من بعد كنرجعو للفيديو اللي بغينا نمونطيو فيها. دير له اجوتي.
انا كنفضل بالنسبه للناس اللي غيستعملوا الفيلمورا يقاد بريزونطاسيون بوحدها ويتيليشارجيها ومن بعد عاد يجي يامبورتي الفيديو اللي بغا على البريزونطاسيون كيكون حسن، ما كتخربقلوش الخدمه ديالو، كتجيه ساهله. دابا مثلا انا هكا قديت هاد البريزونطاسيون، قد لا موسيقى والكتابه ديالها ومسائل، مثلا هي هادي، كنجي كندير اكسبورتي، هي هادي كدير لها السميه ديال العنوان ديال داك الفيديو د بريزونطاسيون، مثلا غنديرو بريزونطاسيون واحد صافي، كدير اكسبورتي، دير كونتيني اونجستري، كتخليها هكا باش كتكمل، تلقاها في البلاصه اللي بغيتي نتايا في البيرو ولا شوف البلاصه اللي بغيتي نتا تحطها. وبالنسبه للانستالاسيون د فيلمورا راني غنحطها لتحت في الديسكريبسيون، غادي نحط لكم اللين ديالو. نقولوا مثلا انت انستاليتي بريزونطاسيون، انا غنجيب بريزونطاسيون واحده اخرى، ما نتسناش هذه تكمل، نشوف شي بريزونطاسيون اللي غتصلح ليا. بريزونطاسيون هادي وغادي نامبورتيها نديرها هنا، هاي بريزونطاسيون جيميل تاجوت كديرها هي الاولى، هادي ديجا كنت مقادها هنايا، هاهي كتجر الكرسور للتالي وعاد كتزيد داك الفيديو اللي كنتي تا ديجا مقادو. بعض المرات الفيديو طويل بزاف، شي علاش فيديو صالح بالنسبه للناس اللي كيبغيو يربحوا السوايع في اليوتيوب. دابا ندير عليه فيديو اخر ان شاء الله. بريزونطاسيون هنايا، كيطلع الفيديو اللي بغيتي نتايا. دابا هنا غادي نجيو نشوفو الطريقه كيفاش نقطعو لي فيديو، كيفاش نبدلو لهم لي زانيماسيون ديالهم، الترانزاكسيون ديالهم، نفلتريوهم، كيفاش نقادوهم مزيان من ا حتى ل زد. من الاول ديالو كي الا بغيتي تقطع الفيديو كتخليه يكمل، دابا جربتي وكتبريك على هاد النقص اللي عندنا هنايا، كيعطيك واش تقطع هاد البارتي ولا هاد البارتي. حنا غنختارو هاد البارتي، بغينا نسوبريميوه، كتبريك على سوبريمي ولا كتبريك على هاد الكيرسور هذا كتسوبريمي هاد القطع. من بعد بغينا سيدي هنايا نبدلو الترانزاكسيون ديال الدخله ديال هاد الفيديو هذا، تجي الترانزاكسيون كتلقى حتى هي عاوتاني بزاف ديال لي ترانزاكسيون هنايا، يعني هادوك نعتبرهم انيماسيون ديال الفيديو كاين بزاف. مثلا هاد حتى هو لي برومي كيخصك ضروري الانترنت باش غير تشارجيهم، من بعد الا ما كانش عندك الانترنت ماشي مشكل، المهم يكونوا مشارجين. انا ديجا شارجيتهم، دابا ميم بغا نشارجيهم شي دوزيام فوا كتبرك عليه، كيوريك البارتي كيفاش كتخدمها. هاد الطريقه المهم كتعزل نتا مثلا هذا قبل واش غديروا الفيديو كامل ولا غديروا على واحد الطريق ديالو، الا كنتي باغي ديروا واحد الطريق كتجي هنا سكوبي، كتمشي للأول ديالو كدير اجوت، كتاجوتها هنا الدخله ديال الفيديو ماشي واحد، نزيد عاوتاني هذا هاد لابارتي هادي الترانزاكسيون. بالنسبه كاينين هنايا هاد لي فيلتر هادو كيبدلوا لك الصوره ديال ليكرون ديال الفيديو. مثلا عندنا هاد الفيلتر هذا حتى هو بنفس الطريقه، ها هو
كدير له اجوتي، يطلع هنايا كيوريك هانت ليماج كيفاش غادي يكون الفيديو. باش كتاجوتيه كيجيك هنايا كتكبرو على حسب البارتي اللي بغيتيها انت كامله تبان لك فيها داك الفلتر هذا. تيبقى الفلتر كيبان. اجوتيو فلتر اخر في بارتي اخرى اهو، حتى اللي بغينا ناجوتيو هنايا نرجعوه لهنا باش يجي ملاصق مع الفلتر الاخر. كتكبرو شحال ما بغيتي، كدير له اهو باش كتشوف. تبقى عاوتاني فلتر الثاني، وكاينين بزاف ديال الفلتر. هما ديال الفلتر بزاف، هز الفلتر اللي بغيتي وخدم عليه. على حسب الاختيار ديالك وعلى حسب الذوق ديالك الفلتر اللي بغيتي وكتخدم عليه. كما قلنا كتبرك عليه. هنا نشوف هادشي فلتر ما عندي ما مشارجيش، برك عليه دبل كليك كيتشارج. كتزيد هاد الفلتر، نزيدو هذا، نزيدو مثلا هذا، ها هو تاجود هما 3 فلتر. بالطريقه هذه كتكون يعني بدلتي لافيشاج ديال الفيديو وما كيقدرش اليوتيوب يرفضو لك. يستحسن انك تقطع منه بزاف وتبدل منه بزاف. مثلا ماشي تقطع من هنا وتنقص، خصوصا فاش يكون فيديو ما كيتضرش الا نقصتي منه ولا زدتي منه. نقص منه من الاول ومن التالي ومن الوسط. بالنسبه هذا عاوتاني بحال الاخر، هذا سوبر بوزيسيون حتى هو بنفس الطريقه. كتكليكي عليه نفس الشارجه. ها هو دابا انا تشارجا دبل كليك، حتى هو بحال الفلتر تقريبا في الخدمه ديالو. كتاجوتيه بنفس الطريقه. الطريقه ديالو ساهله وزوينه. دابا بغينا كيفاش نحيدو الصوت ديال الفيديو. مثلا بغيتي تحيد الصوت ديال الفيديو، كتبرك عليه دبل كليك هنايا في الوسط، كتمشي لهنا كتلقى فيديو اوديو، كتشيل الاوديو كدير هكا، كتحيد الصوت هكا. راح حيدنا الصوت، ولا بغينا نزيدو شي صوت واحد اخر ديالنا ممكن كتحيد هذا الصوت هذا. وممكن تزيد جوج ديال الاصوات. انت كاين بلاصه هنايا كدير الصوت الاول والصوت الثاني، يعني الا كنتي كتسجل الفيديو ديالك كتهضر بعض المرات كتاجوتي له الاوديو بوحدو، كيكون الاوديو هنايا كيتزاد، والاوديو الثاني الا بغيتي تزيد معاه شي موسيقى واحده اخرى كتكون هنايا في هاد الجهه هادي. غنديرو شي تجربه بسيطه. مثلا هنا حيدنا له التصوير، حيدنا له الصوت، كنمشيو للميوزيك، غنزيدو له موسيقى هنايا هي تزادت. هاد الموسيقى كنهبطوها لتحت، كنزيدو هادي. ها هما جوج ديال الموسيقات. يعني هنا كتخيلوا هذا اوديو ديال الهضره وهذا اوديو ديال الموسيقى. كيفاش غنديرو نتحكموا فيهم باش يجيو بجوجهم ويخربقولناش الفيديو ديالنا؟ مثلا لقيتيهم بجوج غادي يجي فيها الصوت داخل في الصوت. حنا بغينا هاد الاصوات ما يتدخلوش الصوت في الصوت. دير هكا بوز، كتبرك على هذا دوبل كليك، عندك الفوليوم. الفيديو الاوديو ديال الهضره كتخليه طالع زايد في الصوت، والاوديو ديال الموسيقى كتهبطو للتالي، كدير اوكي كتطلق. فاش غتكون كتهضر غادي يجي الاوديو ديال الهضره مسموع ومعاه واحد موسيقى صغيره اللي ما كتاثرش عليه، وفي نفس الوقت كتجي زوينه في الودن ديال المستمع. طريقه نتمنى انها تكون مفهومه وسهله. ممكن انت تتحرك هاد لي زوديو هذا فين ما بغيتي، يجيو من الاول، يجيو من التالي، يجيو من الوسط، يجيو منين ما بغيتي.
حنا بغينا الفيديو ديالنا يوصل غير لهنا ويحبس، ميبقاش طويل بزاف باش يسهل علينا التحكم فيه. نزيدو، وهذه الزوم كتصغر وتكبر في نفس الوقت، يعني كتصغر لك الديتاي كيولي داكشي صغير. راه تشوف بريزونطاسيون قداش ولات، وهاد البارتي الاولى البارتي الثانيه الا درنا الى زومنا شويه في البلوس شو قداش ولات البريزونطاسيون، شو قداش ولات. ولكن راه الوقت كيبقى هو يعني هنا غير باش تقدر تحكم فيه في الكتابه وتحكم فيه في الاستعمال ديالك بلا سوري وداكشي. كتشوفها انت حتى ديك لي فلتر اللي درنا هما كبروا، من بعد كتصغرهم. والنورمال هي فاش كتكون هنايا في الوسط. انا دابا غنصغر شويه باش نجيب الكيرسور نقطع الفيديو. كتكليك على الفيديو باش يخدم لك هادشي ديال باش تقطع الفيديو باش ترجع باش تزيد. كتجي كتبرك على الفيديو، مثلا نقطعوه من هنا هكا. دابا كتقطع كيقولك شنو هي البارتي اللي بغيتي تزول، واش هاد لابارتي ولا هاد لابارتي. حنا بغينا نزولو هاد البارتي، كنديرو لها كنبركو على سوبريمي ولا كنبركو على هاد الكوربي هادي اللي هنايا. من بعد كتجي لهنا مثلا كليكينا على الفيديو، قطعنا واحد لابارتي. فاش جينا نقطعو قطعنا البارتي الغلطه، مثلا هي هاد بعد ما نقطع هاد البارتي هادي قطعت هادي، بركت على سوبريمي مشات لي ديك البارتي. كنبرك على هاد السهم هذا اللي كيرجعني كليك قبل ما نبرك عليه، كليك اللي فات يعني كيرجعك بريسيدون، كيرجعك لاكسيون اللي قبل من هادي. بغيتي ترجعتها اكثر كتولي تكليكي. هو ردنا الفيديو كما كان في الكبر ديالو. ها هو كتزيد ترجع، كل ما رجعتي كل ما كيرد داك لي زاكسيون اللي درتي للوالو. حنا غادي نزيد نسوبريميو هذا ماشي سالينا الخدمه فيه. في نفس الوقت هذوك لي زوديو غنقادوهم، يعني ديال الهضره وديال الموسيقى. كتقاد هذا مثلا هذا هو ديال الهضره قلنا غنكبروه. شنو باش يكبر. على حسب الوقت ديالو ما تفكرت. حنا صغرنا ملي كتكمل هنا الاوديو خصو يجي مع الفيديو ديريكت، يعني كتزيد له نتايا تزيد له الاوديو حتى كتقادهم مع الفيديو ديالك. وخلاص الا كنتي مسجلو اصلا بالهضره راه كيكون مسجل ناضي مقاد بلا ما كتزيد له غير ديك الموسيقى الثانيه اللي كتكون من التحت ولا كتكون في هاد لابارتي. يعني الا كان هو فيه ديجا الهضره يعني ما كتحتاجش نتايا دير جوج تستغلهم بجوج، كتستغل غير وحده. كدير ديك الموسيقى وكتكليكي عليها وكتنقص لها من الصوت بزاف. حنا نرجعوا الفيديو الهضره ديالو، يعني نرجعوا له الفوليوم ديالو. اهو رجعت الموسيقى ديالو غنزيدو فيها شويه باش تجي باينه. نمشيو لداك الاوديو الاخر نقصو منو. اهو نقسم منو هكا لواحد ولا لجوج. كتقدر تحكم في هكا بهاد الطريقه تقاد المسائل ديالك. حنا بهاد الطريقه دابا قدينا هذا غير تجريبي، قدينا فيديو، قدينا بريزونطاسيون اللي هي هادي، قدينا لانيماسيون والفلتر كلشي. دابا خاصنا داك الفان ديال التالي ديال الفيديو كيفاش كتقادو حتى هو بنفس الطريقه. البريزونطاسيون كترجع كتولي كدير الميوزيك اللي بغيتي باش تسالي، كدير داك التكست كريدي اللي بغيتي حتى هو كتقادو بالطريقه ديالك. كتقاد كيفاش دير ابوني، كيفاش دير جيم. وبهاد الطريقه كتمشي للتالي كدير اكسبورتي، كدير له هنايا العنوان اللي بغيتي. مثلا هذا الفيديو على قلنا على بريزونطاسيون ديال الويفي، انستالاسيون ديال الويفي ولا شونجمون ديال الويفي، شونجمون ديال كود ديال الويفي ولا مود باس ولا اللي كنا نديرو غير الويفي. نديرو اوكي. قبل الا بغيتي تشوفو قبل ما هذا
اكسبورطي الخدمه ديالك، يعني تمونطي الفيديو في مره فينال خصك تجي لهنا وتشوف الفيديو ديالك كيفاش كان داير. كيبدا بالبريزونطاسيون بالصوت والصوره والمسائل. هنايا كتشوف الخدمه ديالك كيفاش دايره، واش فيها شي خطا، واش كيبقى الفيديو ديالك تيدوز. داكشي كامل اللي درتي واش هو هذاك ولا لا. ضروري خاص يكون الاوديو ديالك وهذا واصل لحد ديال تالي الفيديو، يعني بهذه الطريقه هذه. متكونش عندك الصوره فايته الصوت هكا، هذا الفيديو ديالك مقعد بهذه الطريقه هذه. كنتمنى نكون وصلت الفكره ديال كيفاش تمونطي الفيديو ديالك باسهل طريقه وبالديتاي، يعني بجميع التفاصيل. ما نخلي لكم حتى شي حاجه ما نقولهاش، لحقاش لاحظت ان بزاف ديال اليوتيوبرز فاش كيجي يحط لك واحد الفيديو على واحد البروغرام كيفاش كتقدر تعاود تطبق من موراه داك الشيء اللي قال لك، تقدر ما يخدملكش داك الفيديو ولا ما توصلش لديك النتيجه اللي انت باغي. ونتمنى انكم فاش كتحقق من الخدمه ديالك كامله من بعد كتمشي كتبرك على اكسبورتي، كدير العنوان اللي بغيتي نتايا، ديرو صافي، كتبرك على اكسبورتي، كتبرك على كونتيني، وكيبقى يتشارجا الفيديو ديالك حتى كيكمل في البلاصه اللي بغيتي انت تحطو فيها راه كيتحط. وما تنساش ان هنايا كاينين الفورمات اللي بغيتي، كاين الفورما ديال التليفون، كاين الفورما ديال ام بي 3، كاين هذا الفورما ديال البي سي، كاين الفورما ام بي 4. هي احسن فورما كتقرا في التليفون وكتقرا في البي سي او ميم طون. صافي فاش كتقاد هنايا كتقاد يعني كنقولوا الديتاي ديال الفيديو، واش بغيتي يكون فيه بارتي كبيره ولا صغير، هذا الريزوليسيون ديال ليكرون ديالو باش تكون كبيره ولا صغيره، واش مزيانه واضحه ولا لا، الكاليتي ديالو. هنايا كذلك الميغا اش دي، كاينين بزاف ديال الطرق. كاين هنا ميور، هما دو كاع الا بغيتي تدخل انت في الديتاي كتمشي لميور ميو ولا بون، حتى اللي بغيتي. يستحسن يكون ميو باش كيدوز دغيا ما كياخذلكش وقت كبير. كدير اوكي، كيقول لك شحال فيه، تقريبا فيه 358 ميغا، وكتبرك على اكسبورتي كونتيني، كتخليه يكمل حتى تيتسالى. ونتمنى ان يكون عجبكم هذا الفيديو ديالي، وان وصل لكم بالطريقه اللي تكون سهله. وما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي وديروا جيم وتفعلوا الجرس وتخليوا لي في لي كومونتير شنو هما المواضيع اللي تبغيو يكونوا فيديوهات فيهم مستقبل.